भाई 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 वीडियो देख مشي يا زاهر مشي خذ يمين عدي مشي خلي خلاص مشي روح يمين يا زاهر روح يمين السلام عليكم يا عمر بن الخطاب. هيا يا زاهر يا شيخ. السلام عليكم يا سيد لا توقف الناس خلفك لا توقف. عليك يا ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. الصلاة والسلام عليكم.